بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كما نسأله تعالى أن يثبتنا وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نهم بقار الحمد لله رب العالمين وفقنا كابتي أسباب زيادة الإيمان زبل نإيمانك زوسقو نجرات نإيمانك زوسقلك أعمال أيونت يوم نزبل ننويح جزية نريو زلنا أو إنا نقصل زلنا تي نإيمانك دوسخ بزوح أعمال يزلنا إلنا أعمال الصالحات. الله عز وجل كلهم دق سبات بخسارة أمزلوا مسبلة والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. عملوا الصالح إذي نتي إيمان زوسخ عبي نجري مالتيو. العمل الصالح كل جزء زيادة ويدماني خير وبركة أب عمر خايم تسألك أب كل كنتاتك كم دماني يوم القيامة سبات قداموتن دحروتن تباهيلهم دفالالي بمنتا انت دا تباهيلو بأعمال الصالحة. إذن التعامل الصالح إيمان كاي وسخلك درجة خادماني يوم القيامة كبيب لك كمالتي بقار كابتي ني إيمان ناون زيادة دو وسخلنا بتزحالفة تتقسنايو كأني أذكار نيرو نقول مشيتن مكبار كومو دماني دحر صلاة كام السجد كادماني دقبر أذكار دمازيون جرسنا كم فرد عينة رئينا خنكاتاتو لو خمزلنا مخنياتو إيماننا كوسخ سلن دلي مالتيو. كوموين صلاة الضحى ركعتين تسجد دماني صحاي مسبرقت كساب قدم ظهر دلو دماني ازوين بزح فضل بزح أجر خمزلو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام نبزحات صحابة وصية خمزهابهم أوساني خليل رسول عليه الصلاة والسلام تنفتو زخونس وصية هيبو مني إلهم كابتي وصية زهابهم النبي عليه الصلاة والسلام نأبا ذر نأبو الدرداء نمعاذ بن جبل كمون كالوت صحابة انتاي ميرو انت رأيلنا بزعبا صلاة الوتر كومو دماني صلاة الضحى كومو دماني سلسة معالتي بزو حادي أبور حزبلي مالتي نايلومي دحرتي صلاة الضحى بتزحالفة فضائل مسرعنا لو مدماني بزعبا صلاة الوتر نحنري صلاة الوتر صلاة الوتر زيقا كابتي فتوات زخونا عباداتات نبي عليه الصلاة والسلام زي قارص وانز نبورو كل جزيد زوتر واز نبورو عبادة انت دا تباهيلو صلاة الوتر يا. قال النبي عليه الصلاة والسلام إن الله أمركم بصلاة لهم زي أبرواية إمام أحمد قال رب عززكم صلاة الله هي خير لكم من حمر النعم لهم. كاب حمر النعم مالت قدم تزبلت نبرت زلوه ويدماني تريت هالو زبهال فليت جمل يعني جمل زلوه ومدماني صبوت زخونت مرزت زخونت حمر النعم بلوانيرو. كاب آن العلي تبلت رب العالمين دا عززكم صلاة الله. إذا حمر النعم دو تركب ولا ترب دا عزز كان تدا تباهل كان عن تدا فتسم كذا رب عزيزكم دولوس نسا كابتا حمر النعم تبلت إلهم. دحرين تايلهم النبي عليه الصلاة والسلام صلاة الوتر إلهم صلاة الوتر. إذا صلاة الوتر خير لكم من حمر النعم لهم من حمر النعم لهم. كم بزوح أحاديث زلنا بزعباني صلاة الوتر النبي عليه الصلاة والسلام أوتروا يا أهل القرآن لهم يا أهل القرآن لهم. أمة محمد بقرآن يمدفلتوا فالنبي عليه الصلاة والسلام أوتروا يا أهل القرآن لهم. إن هذه الصلاة العظيمة هي ختام الصلوات المسلم. إذا صلاة الوتر مدمدمتا ناي صلوات ناي ملو معالتئة حدثب نقهم سكونة بصلاة ركعتين الفجر سنة الفجر يسجد حريد ماني فرد يسجد صلاته نقهم استساء أسلامي بصلاة جمر مالتيو كم يلو ظهر سجد عصر سجد مغرب سجد العشاء سجد
ختام ناي مجرشا مزازم دما نايزا معلتزيا انتهى أنت أتباهلو صلاة الوتر اجعلوا آخر صلاتكم صلاة الوتر لهم النبي عليه الصلاة والسلام تانا مجرشا حدا سبسني دحر صلاة العشاء تدعى ربي هيبو دك إسوت أني حتى السيدو ولا وين كي دك أسي دحر صلاة العشاء ركعتين دا قبر يسجد أما مجرشا خد قبرات لك صلاة الوتر هايلهم في يومه وليلته ناي معلتن ناي كأترن مدمدمتا صلاة انتهى صلاة الوتر يا مالتيو نعم صلاة الوتر كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يترك الوتر إذا وتر زياء النبي عليه الصلاة والسلام أي قد فواني منيرهم مع ركعتي الفجر من سنن الرواتب طبعا سنن الرواتب قدم فجري ركعتين لنا دحر زهر مستأذن دماني 4 ركعات سنة لنا دحر فرد نسجد مليسنا دماني كلتا سنة نسجد كوم دماني مغرب دما مستسجد ركعتين دحر مغرب لنا تسجد العشاء مستسجد بدحر العشاء دمان ركعتين سنة ازياتن سنن الرواتب بحاله انبقار النبي عليه الصلاة والسلام كابزن سنن الرواتب جرسهم زي قدفوا ولا مقشان تخونه سنة الفجر يعني ركعتي الفجر مساء دماني حاضرا وسفرا دماني دي قدفوا النبي عليه الصلاة والسلام دماني صلاة الوتر نيرا مالتيو صلاة الوتر كومو دماني ركعتي الفجر قدم صلاة الفجر دلوا ازين نبي عليه الصلاة والسلام اي قدفون النيروم بل وصل التأكيد عليه عند بعض أهل العلم كالإمام أحمد قال علماء إذا صلاة الوتر بفلاي أي تقدفن يايلهم صلاة الوتر زقدف سب انتايلهم فهو رجل سوء لهم بل لا ينبغي أن تقبل شهادته مسكر كماني أي بقعني لهم صلاة الوتر دا أكل تافتو تزخونت نابربتك قرارب نعان تدعى قديفو رجل سوء يبلوون يروم حماق سبي يبلوون يروم إذن صلاة الوتر طبعا درجاتات وركعات اللو تازوا حادث أقل الوتر ركعة يا مالتيو وأكثره 11 ركعة تدبز حد ماني 10 ركعة مالتيو مهنياتو بليت دسجد كله مس وتر إذا حسب مالتيو وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام يصلي 11 ركعة 11 ركعة يسجد نيرهم يصلي 4 إلى ستنا عائشة لا تسأل عن طولهن وحسنهن إلى 4 ركعة يسجدوا بزعبن أي تزارب مالت تي من وحده تي ركوع دي تكليلا مليسهم دماني 4 يوسخو شمنت مليسهم دماني 3 يسجدوا تنكل تشفع تحنت وتر مالتيو إذن تازبلت كابتن سناتات انت أتباهيلو ويدماني خاتمة مجرشا مدمدمتا نيملو مع تسجدوا دوعالك صلاة الوتر يا مالتيو لكن قال سب مع أنه صلاة الوتر فلوت كله تاي وتر بلكا صلاة الوتر داني زي تا فتوت زخونت مالتيو الوتر قانقاني عرب نتصل دخونت حاده مالتيو قال اي زي بلو مالتيو ان الله وتر يحب الوتر لهم قال اي زي بلو مالتيو انت دا كلته خوينو صمدته خوينو شفع بحال مالتيو ولذلك صلاة الوتر كندك سجد انت دايلوكا 3 سجد تدالك كلته شفع ما سجد دحري حنت نبينات بلو نساني انت وتري لكن تن كلته ركعه نبين اندو تسجدن دحري ما حنت ركعه ما نبينات وسخلا مالتيو اذن صلاة الوتر انت دا كتسجد كوينكا مست صلاة الليل ركعتين تسجد صنيحكا مثال 10 ركعة سجدكا شعوب مجرش حنت ركعه دمان بصلاة الوتر غيركا تزازو ما مالتيو فمن صلى الوتر ولو ركعة واحدة حنت ركعة ولا تخونون ترى سجدكا العشاء سجدكا سنة سجدكا لي تختسي الكامل اسكا تهاكي حنت ركعة ونسجدكا خلاص لكن تبزو حدا يعني أفضل الكمال انت يبلو 3 كلته شفع دو تسجد دحراي دماني حنتي وتر نبينا السجد بمعنى صلاة العشاء سجد كافرد مس جماعة بدحريو ركعتين تسجد سنة زي سنة ركعتين سنة راتبة بدحريو أبو ترختاتون تدات دليخا كلته ركعة شفع تسجد دحراي دماني حنتي نبينا دماني وتر تسجد ويون كابتا أقبابو دماني
سلستين بحنساب تسجدن موني بدي التشهد أبتا خليتسن تشهد كي جبر كسلستين بحنساب تسجدن وين كم ناي مغرب تسجد كايد ما كل تركعة مسجد كاكوفتبل لكن زي يعني تأفضل كتفلين كل خمالتيو لكن حادث بس سلستين بحنساب ترى سجدون كم مغرب غيرو تاسلات صحيحة لكن تسنة ختركم تدادليخا كلتين ركعة بين سجدن تحنت ركعة دماني نبينا تمصا مالتيو طبعا حتى ابتي النبي عليه الصلاة والسلام من قام ب10 آيات لم يكتب من الغافلين لهم تدعى ابناء صلاة الليل 10 آيات دخنا تدعى قريكا كابتم غافلين ايتبهالين خمالتي زنقعات زبهالو كاباتم ايتخونين خمالتي فمن صلى صلاة الوتر تدعى صلاة الوتر سجد كادماني كابتي سنة مالتيو أبتا قدامي تركعة سبح اسم ربك الأعلى تقرأ مالتيو أبتن الشفع مالتيو أبتا خاليتي قل يا أيها الكافرون تقرأ أبتا سالسي تدماني قل هو الله أحد تقرأ مالتيو إذن من السنة تزبلت مالتيو طبعا سورة الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون زلوان قل هو الله أحد إذن كلت سورة زين سورتي الإخلاص بحاله مخنياتو كل عبادة كل يعني نربط رح مخانو درجاجت أحسن زخونت قل هو الله أحد توحيد حازتها قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون دماني توحيد اللواء مالتي سورتي الإخلاص بحاله زيات النبي عليه الصلاة والسلام زين كلت سورة زيات أبتا سنة الفجر يقرؤوا النيرو سنة الفجر سجدون كله النبي عليه الصلاة والسلام كان مفرد دلو أبتا قدامي تركع سورة الكافرون قروا أبتا خالقيت دماني سورة الإخلاص قرؤوا نيرهم كم دماني أب صلاة الوتر دماني أبتا سلسة انتر أسجد الله خوينك سبح اسم ربك الأعلى تقرأ أبتا قداميتي بدحريو سورة الكافرون تقرأ بدحريو دماني سورة الإخلاص تقرأ أب كعبة ربي نتوم زي حججو وينتوم عمره زي قبور ربي وفقهم طواف مسجبر كشوعات تجزي بدحريو ركعتين تسجدي خلف مقام إبراهيم حجكم مقام إبراهيم كو بتسقطس لدلو بزخونه بوتا خوينكا كل تركعة تسجد أبزن كل تركعة تسجد كل خادماني أبتا قدامي تركعة سورة الكافرون تقرأ أبتا خالي تركعة دماني سورة الإخلاص تقرأ مالتيو زين بمعنى شأن اللون مالتيو نبي عليه الصلاة والسلام أبزين كنا أبزخونه تاتزي قرؤون نيرهم انبقر أب صلاة الوتر انت أخوينو دماني إذن كابتن تقرأين مالتيو كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصابه مرض أو مانع عن الوتر قضاه من النهار نبي عليه الصلاة والسلام توتري صلاة الوتر أكتاتي لهم يسجدوا سلزنبورو أبهيوتهم انت أقل نقر أقات إموم وين تدع حميموم ويدماني زخونة أقات أم خوينو انت أدي سجدون سني قضاها النبي عليه الصلاة والسلام قضاه من النهار أب كتري يقضي ونيروم عجن ترى حدث بكل جزء صلاة الوتر يحلفني يسجديو ليتسيو ركعتين يسجد دحراي دماني وتركيرو يزازم مثالي كل جزء 9 ركعة يسجد وكل جزء 11 ركعة يسجد نيرو حجة حنت معال تحميمو ويبرتع دقاس وسيدو انت ادقيسو ابتو وقتنا صلاة الضحى مسكونه شعت سجدن مالتيو لكن كتسجد كلها ويتري أب قطري أي سجدني مثالي يبلو علماء انت دا 9 ركعة يسجد نيرو خوينو 10 ركعة يسجد انت دا 11 ركعة يسجد نيرو 10 ركعة يسجد مالتيو انت دا 3 ركعة يسجد نيرو دماني 4 ركعة ككل تجيرو 4 يسجد إذن نبي عليه الصلاة والسلام إذا أصابه مرض حمام ديو أو مانع ويزخون زخل كل تدامج يوم سني أبقتري يقدون نيروم فهذا دليل على أهمية تلك الصلاة العظيمة إذا صلاة الوتر سني كندمنتي عظمة كندمنتي باللي خمس اللواء إذا درد أنا مالي تأكيد عليها مالتيو بتعويد متكعتاي قبر الله النبي عليه الصلاة والسلام إذن صلاة الوتر كابتن فتوات زخونا ناب رب سبحانه وتعالى ذكر ربنا مالتي بحفشة صلاة الوتر قبليتي يدو سجد له مستقيام الليل يدحسب مالتي
ولذلك ربنا عز وجل تتجافى جنوبهم عن المضاجع له تم صالحين سني تي يعني كابدك أسوم يتسؤوا نيروم تتجافى جنوبهم عن المضاجع كانوا قليلا من الليل ما يهجعون حجزي تي نفسهم سني تهجع نفوسهم حتى أبتليت خون كله ناب صلاتهم يعني لبهم من قلبهم من زقور نيرهم مالتهم إذن صلاة الليل كابتي ناب رب سبحانه وتعالى زق أراربيو لكن انت دعا حادثة كسجد بمولو ولا تزيك ألس أبتي أبو الدنيا كلخا كتقدفت زي بالكا أعمال صلاة الوتر تخون رب تهيبوهم ما شاء الله توم عبيتنا توم صالحين نريهم يخا ليت تسيهم ركعتين يسجدوا أب رمضان تخوينو كل الحمد لله جماعة خوينكا صلاة التراويح يسجد صلاة التهجد إسي نعو مالتين صلاة الليل مالتيو لكن أبكالي أوان كون كله دماني بس تخالك ركعتين تسجد صلاة الليل لهم النبي عليه الصلاة والسلام مثنى لهم فإن خشي أحدكم الصبح لهم فليوتر بواحد لهم تدعى كيف فجر خير كان تدعى فريح كان ما نحن ركعة تسجد مالتي ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم نصحابه وسياهي بمم أبا ذر وأبو هريرة وأبا الدرداء كابت ذهبهم وأن أوتر قبل أن أنام زبل مالتي ولذلك قيام الليل تزبلت ناب رب سبحانه وتعالى ذكر ربيه وفصحابة النبي صلى الله عليه وسلم كمو انتم يعني فلوت أردخونوا صالحين بمنتا أمزل اللي ينيرهم تدعيلك بصلاة الليل يوم حانت كابستنا صلاة الليل صلاة الوتر يا صلاة الوتر مسنا إليتس لزهون تدعي تقارز أن تدعوينك هذه فيها خير وبركة مالتيو كان النبي عليه الصلاة والسلام كملوا ليت دسجد كايو دحسب الكاوين ويدماني مغفرة الذنوب ترخبولو حد انتهالو نبي عليه الصلاة والسلام تايلهم من تعارى من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله انت دعايلو حدا سبسن دك سنيرو تبارابيرو إذن أذكار زي أتنجيرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له زلوا لا إله إلا الله توحيد يا مس أدماني وحده لا شريك له كتوسخ الله خلق أدمان مليس كانت التوحيد زيادة الرقاق تقول الله خمالتي كم أزبل مليسو سبحان الله والحمد لله له ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله له ثم قال اللهم اغفر لي انت دعيلو أو دعا إلهم تدعى دعاء غيره استجيب له رب العالمين تدعى زقبورو يقبل له بس انت أدل حجي دك إسكات أنحكا بريلكا برمسبلك حجي تا ملحسكا مباشرة نام انت كده نبزا ذكر الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له لك بدحريو انت دعا اللهم اغفر لي انت دعا لك ويدماني داعي لهم النبي عليه الصلاة والسلام استجيب له رب العالمين يقبل لهم بدحري أنت لهم فإن توضأ لهم خلاص ديك إسكانير كاتبارا بيرك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله لك اللهم اغفر لي لك تسيئوا ودو انت دعا غيرو لهم وسلا انت دعا سجدوا دماني قبلت صلاته ربي يقبل له إلهم زي كابتي فضائل نايليت مالتي أبليت انت دعا تسيك هزني إزي أطرح بمبالك بركعتين ترح انت دعا سجد كاسني قبلت صلاته إلهم صلاته ربي يقبل له إلهم سلازي أحيانا مستبارا بوركوليتس دكاس أبينو كوفي لحاديري بلك عادة سبنت هايقد شوكا انت دعا تبارا بيركا دكاس أبي كالو حجي مباشرة انت هايقبري خاودوك هاقبر كم دمان لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله الحمد لله بليخا بدحريو ودوكا غير ركعتين سجد انت دعا ركعتين سجدوا سني يقول له النبي عليه الصلاة والسلام قبلت إلهم تقبلوا له إربي لهم ما شاء الله إذن زي فضل عظيم كابتي أبهوتنا حدا
ክንካታተሎ ከነሕልፎ ዘይብልና ዓብይ ዒባዳ ሰላት አልውትር እዩ كم دمان هم تبزحلفه وانت زقتقسنا صلاة الضحى إذن أعمال زياتن كل جزين ترى أبتكبر توعلن كوينكا التي إيمانوين نداوس خير مالتيو رب سبحانه وتعالى كابتهم إيمانهم زوسخو رب سبحانه وتعالى كابتهم حسن الختام زرخبو كاباتهم يكبرنا نابل كنت حستنا يلومي أبزي ود إن شاء الله عبد متصدماني بخالي تحستو بزعبا زيادة الإيمان زبل كسامنا الرغب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.